بارك الله فيك، مرحبا بكم، نهار كبير هذا. Donc, troisièmement, les configurations en bougies japonaises de continuation de tendance. Donc, les bougies اللي خصنا نعرفوا ان اكيد غتكونوا شفتوا ديجا الشارت كيفاش كيكون طالع نازل، ولكن اكيد ان بزاف منكم اللي ما كيعرفش كيفاش واحد البوجي يقراها. مثلا الا غنجيو هنا مثلا هاد يعني نورمالمون ملي كندويو على لي بوجي بيسيغ يعني كيكونوا بالاحمر، بوجي نازله كيكون المارشي نازل دونك لا كولور كتكون بالاحمر. تيوريكمون كيفاش كنقرا واحد لابوجي هادو كيتسموا لي بوجي جابونيز. دونك كيفاش غادي نقراو؟ غنقرا ملي كيكون المارشي نازل اكيد انه ديما غيكون نازل هكا، دونك البري دوفيرتور ديما كيكون من هنا من الفوق ديال من هنايا، ماشي من هاد لاميش هادي كتسمى لاميش. هاد الشيء هاد الخطوط اللي بالكحل هنا، هاد الخط اللي بالكحل هنا كيبان لكم هنايا وهنايا، هادو سو سون دي ميش. دونك هادو دي ميش ماشي هما منين كيتحل المارشي اولا كيتسد، هادو كيتسمى البلو ديال لا سيونس اولا لو با ديال لا سيونس. دونك باش ما نجربش عليكم نبداو نعاود لكم من الاول لا بوجي كيفاش كتحل. ان البري دوفيرتور كيكون هنا ملي كنشوف اون بوجي بهذا الشكل هذا غنقرا لو كور، عندي 4 انفورماسيون اللي كنقرا من كل بوجي. البري دوفيرتور، البري دو فيرميتور، لو بلو او و لو بلو با ديال لا سيونس. سوا كتكون يعني كيف كتعرفوا لي بوجي جابونيز كنقدروا ناخذوا ان شارت ديال 1 اور اولا 1 داي اولا 1 ويك ولا 1 مانث على حساب. المهم هو ان خصكم تعرفوا هذيك لا بوجي اللي خديتو ها البري دوفيرتور منين بدات، ها البري فين حلت، وراه مادام حمراء الا وفي هاد لا سيونس هذه في هاد النهار اولا في هاد الدقيقه اولا في على حساب التايم فريم ديالها راه نزل وتسد هنايا. واش هنايا واضح؟ يس تبارك الله عليكم. دونك هاد لي ماش هادو شنو كيعطيني؟ نعتبروا ان هاد المارشي في هاد لو كا الاول هبط لي حتى لهنا، وقبل ما تسد لي قبل ما يتسد لي ديك لا سيونس اولا ديك الساعه اولا على حساب لو تايم فريم اللي حنا فيه، الكلوتور كانت هنا حيت ديما كان هاد لو با ديال لو كور ديال البوجي كيكون هو الكلوتور. دونك ملي غندير سي هي كلوتور وملي غندير او هي الاوبن والكلوز ديال لا سيونس. دونك هاد لو با ديال هاد لاميش كيتسمى لو بلو با ديال لا سيونس، حيت كيف كتعرفوا اي شارت كيكون هنا لو بري برايس وكتكون هنا عندي التايم يعني الوقت على حساب نتوما التايم فريم اللي كاينين فيه. دونك هنا كيكون عندي لو بري دو كلوتور، هنا لو بري دوفيرتور، هنا لو بوين با دو لا سيونس. الا غنجيو هاد ليكزامبل الثاني ملي مثلا شي بوجي عندي فيها ماش من الفوق كيكون عندي هنا لو بلو او دو لا سيونس. وكيف كتشوفوا ديما انه مثلا في هذا لو كا هذا نعاود ان هنا الاوبن شنو كتعني هذه البوجي؟ مثلا ان الاوبن كانت هنا يعني المارشي تحل هنايا وفي الحله طلع هنايا ولكن تسد هنا. هذا هو المعنى ديالو. كيف كيكون عندي الاوبن هنا والكلوز هنا، ها الكور ديال لا بوجي ولا ماش كتماركي لي لو بلو او ديال لا سيونس، يعني كيكون واحد المارشي اللي تحل هنا في هذا النيفو وطلع وجات تسد هنايا. بالنسبه لو كاتريام كا هكا ملي كتكون عندي بوجي فيها ماش من الفوق وفيها ماش من التحت، شنو كتعني؟ كتعني ان ديرون هاد لا سيونس كان عندي لو مارشي تحل هنا، هاهي الاوبن كانت هنايا لو بلو يعني بحال لا سيونس ديالت هنايا طلع المارشي وطلع لي هنايا وتسد لي هنا. دونك هنا كتكون عندي الاوبن هنا الكلوز كيف في لو كور ديال البوجي غيكون عندي بهذا الشكل وغيبقاو ليا لي ماش كيعطيوني دوز انفورماسيون ان ها لو بلو او ديال لا سيونس يعني البري الفوقاني الماكسيموم اللي طلعت لي لا سيونس اللي طلع لي البري ديال داك المارشي، وهنا كيكون عندي لو بوين با ديال لا سيونس. واش دابا واضحه هذا الشيء اللي سي خالد ياك ما عندك شي كاستيون؟ سي بون مزيان تبارك الله عليكم. دونك ندوزو ان اكزومبل ديال هاد لا طوندونس بيسيير كيفاش كتكون. انا راه غادي دقه باش حتى حاجه راكم عارفين الاخوان كاين منكم تقريبا واحد 70% اللي عمرو شاف هذا لو دومين، هادشي اكيد جديد عليه ما كيعرفش حتى بوجي شنو كتعني. دونك الاخوان اللي ديجا اكسبيريمونتي غير صبروا معنا الاخوان وركزوا اكثر، وانا ما كرهتش اي واحد كيعرف شي حاجه على التريدين يمسحها يفورمات يدير ريسيت للدماغ ديالو
ويبدا معنا من جديد ويعاود يكون واحد لا باز، وان شاء الله راه غادي نوصلوا لهذيك ليطاب اللي ميم الناس اللي اكسبيريمونتي ما غيعرفوا حوايج جداد. هذه شي حاجه اكيده. دونك غير صبروا ان شاء الله كلشي جاي في الطريق. دونك هنايا في اون طوندونس بيسير كيف كتشوفوا كيكونوا عندي لي بوجي بزاف ديال برافو عليك السي خالد. صافي دير فورماتي بحال فورماتيش التليفون واش بدا من الاول. دونك هنا عندنا لي بوين با اي لي بوين او كيكونوا غاديين ونازلين كيف كتشوفوا. هذا سي ان بوين با. السي خالد قبيله سولتيني على لي بوين با ولي بوين كيف كتشوفها هو في لي بوجي ان غرافيك دو بوجي جابونيز كيبان بوين با عندي هنا بوين او راه هو جاي نازل كيماركي لي عاوتاني بوين او حتى تحت منه غادا. دونك هنا ديفيرونت فيغور ان بوجي جابونيز دو كونتينياسيون دو طوندونس سكيفي كاع هاد الانواع ديال لي بوجي اللي كتشوفوها كيكونوا نازلين كيعنيو لا بيس وحتى حاجه من غير هاد لا بيس. وغنشوفوا من بعد لي كونفيغوراسيون ديال الغوتورنمون دو طوندونس. دونك ندوزو لبين بوجي اوسيا كيفاش كتكون من بعد ما شفنا البوجي بيسيا كيفاش كتكون نورمالمون كتكون. دونك هنا عندي لو بري دو فيرميتور. علاش ماشي بحال قبل اخوان؟ نورمالمون قبيله ملي قلنا المارشي نازل واحد المارشي نازل يعني ديما راه هو جاي داير هكا، يعني الاوبن كيكون هنايا والكلوز كتكون لتحت. هنا كيكون لو مارشي طالع. دونك كتكون عندي لوفيرتور ديال المارشي كي الاوبن كتكون هنايا وكيطلع المارشي وكيتسد ليا هنايا. سمعوا لي نرجع هنا كتكون الكلوز. دونك هكا كتكون لا سيونس في لو كا اللي كيكون عندي لو مارشي اوسي. وكذلك نفس البرانسيب ان هاد لاميش كيكون عندي البوان با ديال لا سيونس لتحت كيف بحال قلتو الاوبن كان هنا وهبط ليا المارشي هنايا ولكن طلعت كلوتورا الفوق. ديما لي ميش سوا كيعطيك البوان او ديال لا سيونس سوا لو بوان با وكو سوا تايم فريم واش مانتلي ولا ويكلي ولا ديلي راه كتعني نفس الحاجه. الا غناخذوا ليكزومبل ديال هاد البوجي مثلا الا غنقولوا ويكلي يعني راه في بدايه السيمانه تحلت هنا وهبط شويه وطلع ثاني هنا ولكن في الاخر السيمانه كان الكلوز في هذا لو نيفو هذا. دونك لو كور ديال البوجي عندنا فيه دوز انفورماسيون ولا ماش عندنا فيهم دوز انفورماسيون. جيسبر كو سي كلير سي بون. كيعطيني الكور ديال البوجي كيعطيني الاوبن والكلوز يعني لوفيرتور والكلوتور ولا ماش كيعطيني البلو او البلو با. سي بون كلشي مزيان. دونك ندوزو السلايد اللي جاي. كذلك ملي كيكون عندي واحد المارشي اوسي كيكون عندي هكا دي بوجي بالخضر كيف كتشوفوا انواع واشكال. غنشوفوا الاشكال ديال لي روتورنمون امتى خاصنا ناخذوا نورمالمون بحال هاد البوجي اللي كتسمى ايطوال فيونت. نورمالمون هادي سي اون فيغور دو روتورنمون دو طوندونس ولكن غتعرفوا من هنا لقدام امتى ناخذوا بعين الاعتبار ديالها، امتى يعني غنتيقوا فيها ناخذوها كوم ان سينيال دو روتورنمون دو مارشي وامتى ما ناخذوش ان شاء الله في هاد لا سيونس هادي. دونك جو باس دابا دخلنا في لا كاتريام بارتي. La quatrième partie, les différentes configurations en bougie japonaise de retournement du tendance. Donc, هاد الاشكال السته اللي كتشوفوا الاخوان قدامكم الله يخليكم سواء اكسبيريمونتي سواء ديمو سواء عمركم عندكم اكسبيريونس. هاد الصويره اللي دابا كتشوفوا قدام عينيكم بغيت تطراسها لكم في الدماغ ديالكم. ما كرهتش يرسمها اي واحد فيكم يلصقها في الحيط يلصقها قدام البيسي. راه لي برومو اللي فاتوا راه كاين اللي امبريماها ولصقها في الحيط. هاد لي فيغور هادو الاخوان نبغيهم يتحفظوا مزيان. انا غنشرحهم لكم واحد بواحد شنو كيعنيو وهاد الاسماء ديالهم بالاشكال ديالهم. الله يخليكم هادو هما لا باز ديال لي سينيو دو روتورنمون دو مارشي واللي غنحتاجوهم مزيان في لا كومبينيزون ديال لا كورديناسيون باردون مع لا ميثود والبروسيسوس ديالنا في لانتيسيباسيون ديال المارشي. دونك نبداو بهاد لي ديفيرون كونفيغوراسيون بوجي جابونيز شنو كاينين. دونك كيف شفنا قبل ان عندنا دي بوجي اللي كيجيو مثلا بحال هادي كيبقى عندي المارشي طالع او المارشي نازل كيكونوا دي فيغور دو كونتينياسيون دو طوندونس بحال كيف شفتوا هنايا قبل كتكون عندي سوا كور باردون سوا كيكون عندي كور هكا سوا. دونك هاد لي فيغور بربعه اللي كتشوفوا قدامكم سو سون دي كونفيغوراسيون دو كونتينياسيون دو طوندونس ماشي دو روتورنمون دو طوندونس. دابا
غادي نجيو نشوفوا لي فيغور دو روتورنمون دو طوندونس كل وحده فيهم اشنو كتعني. دونك هاد الثلاثي اللي كتشوفوا الفوق، هاد الثلاثه اللي كتشوفوا الفوق، كيف كتشوفوا كيكون لو مارشي طالع كيبان ليا واحد الشكل اللي هو مثلا في هاد لو كا انا سميتو بوندو وكيهبط ليا لو مارشي. في هاد لو كا سي اون ايطوال فيونت، كيف كتشوفوا عندها واحد لاميش طويله اون فوا كتبان كيوقع لي ان روتورنمون دو مارشي. بالنسبه ليطوال دو سوا حنا راه غادي نرجع لكل شكل فهنا غنشوفوا ايتود ديالو على لا بسيكولوجي دومينونت في هذا الشكل، كيفاش حتى كيبان ليا وكيفاش جو دوا لو بروندر ان كونسيديراسيون. دونك بالنسبه لهاد ليطوال دو سوار كيف كتشوفوا عندي هنا بحال واحد النجيمه صغيره كتكون الفوق، بحال اللي قلتو مثلا شي سحابه من هنا وعندي واحد النجيمه وسحابه من هنا، بحال اللي قلتو الشميشه في العشيه، ايطوال دو سوار النجمه المسائيه هكا بالتيرم ديال العربيه. ولكن كنصحكم الله يخليكم ان اي شكل في هادو اكيد منكم الناس اللي اكسبيريمونت يقدر يكون ديجا كيعرف شي واحد بلونجلي اولا بالعربيه، الله يخليكم هذوك لي تيرم بالعربيه ما عندنا ما نديرو بهم، لي تيرم غنحفظوهم بهذا الشكل هذا سي بون هكا نلصقهم في لا ميموار ديالنا. دونك هاد ثلاثه الاشكال اللي كتشوفوا كيكون لو مارشي طالع كيهبط طالع كيهبط، كذلك هنا طالع كيهبط. فهاد ثلاثه لي كا اللي عندنا لتحت كيكون لو مارشي بيسيي اب روتورنمون بيسيي كيطلع بيسيي اب كيطلع. دونك هنا بالنسبه لو مارطو هاد افون من نوصل لهاد المارطو، هاد ثلاثه لي فيغور اللي عندي الفوق كيف قلت لكم كيكون لو مارشي طالع كيوصل لي واحد لو نيفو دو ريزيستانس مثلا، هاد لو نيفو اللي ما كيقدرش لو مارشي كاسي كيوصل ليه كيعطي رياكسيون. بالنسبه لهاد ليطوال فيونت كيف كتشوفوا قد ما كيكون عندي واحد لاميش كبيره هنا، خصنا نعتبروه واحد لو سينيال اللي هو قوي، يعني بحال اللي قلتو فهنا الا جيت نوصفها لكم بحال اللي قلتو شي دري صغير قاص الضوء، بحال اللي قلتو قاص الضوء وقال بحال اللي قلتي دري صغير عادي، لا رياكسيون اللي غيدير ملي غيقيس شي بريز اولا كذا بالضوء شنو غيقول غيدير بحال هكا غيرجع لله ويقدر يغوت كذا ولا يبكي. دونك هاد الرياكسيون اعتبروها هكا قد ما كتكون عندي هاد لاميش كبيره هكا قد ما كيكون عندي واحد لو روجي. وعقلوا على هاد السميه ديال الروجي حيت غنشوفوا لي زون دو روجي وغنشوفوا كيفاش كنانتيغري في البروسيسوس ديالنا سيلون هاد لي فيغور هادو. منهم لو مارطو كيف كتشوفوا عندنا روجي على ان سوبور، ليطوال فيونت و غنشوفوا من بعد واحد لا فيغور اخرى اللي حتى هي ديال بوجي امبولسيف فيها هاد لو روجي هذا. سمحوا لي نشوف شكون اللي هنايا. تقطعت لي كونيكسيون اي كو تو بو. مرحبا سي زهير. انا هاد البارتي هادي دابا مثلا بوندو غندخلوا فيه وغنعرفوا كيفاش كيكون وكيفاش ليكزامبل ديالو في الشرط هادو اللي كتشوفوا، غير بغيتكم الله يخليكم تعرفوا السميات وتميموريزيهم في الدماغ ديالكم مزيان. هاد الثلاثه اللي الفوق السي زهير كيكون المارشي طالع وكيهبط، فهاد الثلاثه اللي الفوق. فهاد الثلاثه لي زيكزامبل اللي تحت كيكون المارشي نازل كيبان ليا مثلا ايطوال فيونت اولا مارطو انفيرسي ولا مارطو وكيطلع ليا لو مارشي. هاد لي فيغور السي شكون اللي هنا دار السؤال على لي تايم فريم؟ السي خالد. بالنسبه لهاد لي فيغور اللي كتشوفوا اولا كاع لي فيغور دو روتورنمون، بالنسبه لي غنتكلم لكم على التايم فريم قد ما كانت لونيتي دو طون كبيره قد ما كان عندهم سينيال قوي بزاف. قد ما كانت لونيتي صغيره مثلا 1 اور ولا كذا باردون دقيقه اولا 5 دقائق قد ما كتكونش عندها واحد القوه بحال الا نتكلموا على فيغور دو روتورنمون في 1 اور في 4 اور في الديلي الويكلي اكسيتيرا. هادشي ديال لي تايم فريم السي خالد غادي نشوفوا غيكون هاني، وهادشي ماشي غادي ندوزو هاد السلايد صافي غيمشي، اكيد اننا مازال غنشوفوا بزاف هادشي وغنبراتيكيوه اونصومبل. دونك ندوزو الاول فيغور اللي هي لو مارطو. هاد المارطو الاخوان الله يخليكم تصنتوا ليا مزيان وهذا المارطو من لي فيغور اللي انا شخصيا كيعجبوني بزاف وعندهم واحد البروبابيليتي ديال لا فاليديتي ديال السيناريو قويه بزاف. هذا المارطو شنو هو؟ هذا المارطو سي اون فيغور دو روتورنمون. هاد لا فيغور بعدا اللي كتشوفوا ان كيف كتشوفوا المارشي كيكون نازل كيبان، كيف كتشوفوا كيكون لو كور صغير ولا ميش كتكون كبيره. La figure de retournement en marteau haussier signifie que les vendeurs sur le marché ont clairement perdu la main et ils n'arrivent pas à faire baisser encore le marché au-dessous du niveau de réaction du marteau. يعني le niveau de réaction ديال المارteau هذا
ما كيقدرش مازال يزيد يكاسي. دونك هذا كيتسمى ان سيبور. وخصكم تعرفوا ان ديما لي بوين با لي بوين او اكسيتيرا ديما هاد لي بوين با كيتسموا هما لي سيبور. الدعم هادو غنشوفهم ان شاء الله كيف اون نوتي لا. Cette figure est plus tenable en compte lorsqu'elle s'apparaît sur un support majeur. وبالنسبه للناس اللي اول مره كيسمعوا support majeur, on va les étudier ان شاء الله dans le prochain chapitre ديال les supports et résistance. دونك لو مارتو كيف كتشوفوا بهذا الشكل كيكون عندي المارشي نازل. الله يخليكم غير الحاجه اللي خصنا 3 انفورماسيون اللي خصنا نعرفهم. كيكون المارشي نازل كنوصل لان سيبور ياك لا كولور. كيكون المارشي نازل كنوصل سيبور راه هو بحال قلتو دعم واحد المنطقه اللي كيكون فيها البري كيدخلوا فيها لي زاشتور كيعطي رياكسيون. كيكون المارشي نازل كتبان ليا لا فيغور كيكون لو كور ديالها صغير ولا ميش ديالها كبيره وكيوقع ليا روتورنمون. دونك الخطا اللي ما نبغيش نقبل منكم هنا هو شي واحد راه كيف كتعرفوا ديجا مع السي حمزه من بعد كل سيونس كاينين دي زيكزارسيس، من بعد كل موديول كاينين دي زيكزارسيس. وان شاء الله غنصيفط لكم ليكزارسيس اللي خصكم ديروا وغيكون فيه انكم تشدوا ان شارت وتحاولوا تغولوفيو هاد لي فيغور دو روتورنمون. والخطا اللي خصكم تفاداو هو انه يكون المارشي طالع وتلقى شي فيغور هكا وتقول لي هذه راه سي اون فيغور دو روتورنمون اون مارتو اوسيي. ملي كنتكلموا على ان مارتو راه المارشي كيكون نازل وكيطلع. حتى بالنسبه للمارتو انفيرسي هاد لا فيغور كاينه وحده كتشبه ليها سميتها بوندو. حنا غنشوفوها ولكن كيكون لو مارشي طالع كيبان لي هذاك لو بوندو وكيوقع ليا لو روتورنمون. سي بون الاخوان مارتو واش كلشي واضح ليه عرف شنو هو لو مارتو؟ يس بارفي. يلا ما كاينش معايا السي امين والسي اسامه. يلا الاخوان كلشي البنات لاله سبحان شروق جود مورنين غيكون عندك الصباح دابا. لاله فرح سي بون تبارك الله عليكم هاكا نبغيكم. دونك نمشيو اسيادي ولا اللياتي نمشيو ليكزامبل 2. اي حاجه كنحاولوا نعطيو منها كدو زيكزامبل باش تكون مفهومه اكثر. دونك l'apparition de cette figure ne représente en aucun cas un signal d'achat. Le trader devra attendre la confirmation par la prochaine bougie qui suit pour avoir un signal de confirmation du scénario de retournement de tendance. Donc, ملي كيبان لي مارطو راه ماشي غير كيبان لي خصني نشري، خصني كونفيرماسيون من هاد البوجي اللي حداه. نبدل لا كولور باش تبان لكم اكثر. من هاد لا بوجي اللي حداه يعني اون فوا كنكاسيري هاد لو بوين او ديالها سكي في صافي لو مارطو اي فاليدي. دونك خصكم تعرفوا ان اي فيغور دو ريتورنمون هادشي اللي قلت لكم قبيله انه ماشي غير كتبان ليا فيغور دو ريتورنمون صافي خصني ندخل سوغ بلاص. كاين شي حوايج اللي خصني نصبر عليهم. وهاد القضيه ديال لا باسيونس ديال الصبر راه هي لا كلي. راه غتاخذوا الميثود غتاخذ البروسيس غتكون بيان بريباري في المايند سيت ديالك كيف فوزيت ديجا بريباري دابري سي حمزه. ولكن كتبقى لا باسيونس في الدخله ديال التريد في الخرجه في الصبر على لي كاع في انك تحيد هذاك كيبقى كوتي بوحدو اللي ان شاء الله مازال معكم سي حمزه في لو موديول 6 وفي الموديول 9 جو بونس وغيخدم معكم مزيان هذا لو كوتي ديال البسيكولوجي وديال المايند سيت ديالكم. دونك شنو قلتي هنا السي خالد؟ l'affirmation de la bougie de confirme pour bien souffler là. غير البلو ديالها يتكاسا ودو بريفيرونس كاع هادشي السي خالد غنخدموه مزيان في البراتيك. غير اللي خصك تعرف انه كاينين ديكا اللي مع لا كاسو. يعني ملي غتكلموا مثلا على تايم فريم صغير ديال 15 مينوت في لانكرادي راه الا تسنيتي حتى تسد لا بوجي اللي حداها راه غتكون ضيعتي واحد 50 بوان ولا اكثر ولا 30 بوان. دونك كاينين ديكا اللي مثلا نقولهم كاع دابا مني على حساب حنا لو نيفو اللي كاينين فيه اشنا هو. هادشي ما بغيتش نسبق الاحداث السي خالد. مثلا نعتبروا هاد لو نيفو دعم قوي ان سيبور قوي، يعني واحد لو نيفو اللي
كيبان لينا فيه واحد البروبابيليتي وصعيب انه يتكاسر. ملي غيبان لي هاد لو مارطو علاش غنتسنى انا حتى تكلوتوري هنا؟ واش ندخل هنايا في هاد لو نيفو هي ندخل مثلا هنا؟ لا ماشي نفس الحاجه. دونك حنا ديما خصنا نبريفيليجيو اننا ناخذ واحد الريسك ريورد مزيان. الريسك ريورد بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش هو شحال تقريبا غنربح بارابور شحال غنخسر. مثلا الا غندخل في بوزيسيون لوبجيكتيف ديالي هو 100 بوان، خاص لو ريسك يعني الستوب لوس ديالي ما يكونش ثاني 100 بوان، سينو لو ريسك ريورد كيساوي واحد. باش ما نحرقش المراحل، ان شاء الله هادشي مازال نشوفوه، نبقاو دابا متبعين غير في لي كونفيغوراسيون نشدو غير هادشي دقه دقه. دابا حنا كنبداو في لا باز. دونك لي كراش اولا لي كراك دو 1997 ou 98 ou 2000 ont par exemple tous été stoppés par une figure en marteau. Cette figure signifiait clairement une exagération de baisse et probable épuisement de la tendance baissière. يعني هذا المارتو كيف قلت لكم الاخوان واحد لا فيغور اللي فريمون الواحد كيتيق فيه، كنتيقوا فيها حنا بعدا، خصكم تيقوا فيها. Vous devez la prendre en considération ملي تكون عندي واحد لو سوبور ماجور. شنو هو السوبور، شنو هو ريزيستونس، شنو هما لي نيفو كلي، شنو هما الماجور والمينور، هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله في لي بارتي اللي جايين. دونك دابا غندوزو لو بوندو، لا فيغور اللي قلت لكم كتشبه لو مارطو. كيف كتشوفوها هو بحال المارطو ولكن الفوق، يعني كان عندي المارشي طالع وبان هو انزل. كيف كتشوفوا بهاد جوج لي فلاش اللي بالليموني هنا بالاورانج هما هادو، الاولى وهاد الثانيه. هاد لو بوندو هذا سي كوا؟ سي اون فيغور دو retournement de tendance haussière à une tendance baissière. Le pendu se caractérise par une forte baisse du prix durant la séance suivie d'une forte reprise. يعني كيكون عندي لوبن هنا كيطلع واحد شويه كيهبط ليا، وقبل ما تسد لا سيونس كتكون واحد لا ريبريز. لا ريبريز هي مثلا واحد المارشي كان نازل وقبل ما يتسد المارشي طلع تسد شويه فوق لو بوان با اللي تماركا. وبالنسبه مثلا اون طوندونس اوسير كيكون المارشي مثلا طلع بزاف وقبل ما يكلوتوري تسد تحت من لو بلو او ديال لا سيونس. دونك suivi d'une forte reprise avant la fin de la séance qui vient, ce dernier se trouve sur les sommets. Les sommets ont moins les résistances, les points hauts. Les points hauts ont moins les sommets. Il y a الراس ديال الجبل وهنا البوان با. دونك الله يخليكم كيف قلت لكم قبيله لا فوت اللي خصكم تبعدوا عليها دابا بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا هادشي هو انك تشوف هاد لا فيغور وتقول لي مارطو، حيت المارطو ما يمكنش كيكون عندي في بوان او، ما كيكونش عندي في لي ريزيستونس، ما كيكونش عندي في لو كا اللي كيكون لو مارشي اوسيي وكيبان مارطو امبوسيبل. كيكون عندي لو مارشي بيسي بحال هاد لو كا هنا كتشوفوها واحد لو مارطو هنايا شفتوه كيكون لو مارشي نازل وكيبان هو كتكون بشيت رياكسيون او لا ان روتورنمون دو مارشي على حساب هاد لو نيفو اللي حنا فيه وكيكمل لو مارشي لا طوندونس ديالو او لا كيدير روتورنمون الا كنا في ان نيفو اللي هو صحيح. Et signifie que les acheteurs, شنو كيعني هاد لو بوندو هذا؟ كيعني بلي les acheteurs sur le marché ont perdu la main ou bien ils ont fait une grande prise des bénéfices sur le niveau de l'apparition de la figure. يعني سواء كيكونوا صافي لي مان فورت دوك لي acheteurs ما كيبقاش مازال عندهم assez de volume باش يزيدوا يطلعوا لو مارشي اكثر. ابارامون كيكون واحد لا فاز بريز بينيفيس. يعني كيف شفنا في الثروازيام فاز ديال لا تيوري ديال دو جونز كنوصلوا لواحد لو نيفو اللي صافي المارشي كيطلع كتكون عندي كوريكسيون هكا ولا شي فيغور دو روتورنمون داون باك كيطيح لو مارشي. وبالنسبه لهاد لا فيغور كتسمى دوبل توب وان شاء الله غادي نشوفوها حتى هي شناهي، وكيكون عندها لو بول باك هذا كيتسمى لو بول باك. غنشوفوا هادشي ان شاء الله كامل. حتى هنا الاخوان شفنا لو بوندو وشفنا لو مارطو، واش حتى دابا كلشي واضح ليه اشنا هو لو مارطو وشنا هو لو بوندو كيفاش كيكونوا؟ برافو عليك السي امين، السي اسامه راكم حاضرين تبارك الله عليكم، السي زهير تبارك الله عليك بارفي. دونك تبارك الله عليكم. نمشيو دابا ان اوتر اكزومبل ديما نتبعوا هادشي اللي كنشوفوا انصامبل هو لو بوندو. كوم كيسيون اللي تقدروا اللي ديجا طرحت في لي برومو اللي قبل كيقولوا واش مثلا هاد لو بوندو اولا المارطو واش ماشي مشكل الا كانت عنده ماش شويه هنا اولا خاص يكون عنده لا خاص يكون عنده كور هكا. دونك لا ريبونس اللي غنعطيكم هو انه لا ماش اللي هنا الفوق ما خصهاش تكون يعني قد هاد لا ماش اللي هنايا.
هاد لا كيسيون يعني تقدر شي واحد طاحت ليه في بالو دابا. معليش انا سبقتكم وقلت لكم باش نثبتوا هادشي مزيان وندوزو لدوطخ شوز. دونك لو بوندي ولا لو مارطو ماشي مشكل الا كانت عندي ميس صغيره من هنا ماشي مشكل، ولكن ما خصهاش تكون قدها اولا كبر منها، حيت الا كانت قدها هذه كتسمى فيغور اخرى دانديسيزيون كتسمى دوجي غنشوفهم من بعد. كيف كتشوفوا هاد الجوج هنا هادو اللي هنايا هادو سو سون دي دوجي. الا غنجيو مثلا لهاد ليكزومبل هنا سي ان مارطو، كيف كتشوفوا لا ميش التحتانيه طويله بزاف عنده ميس صغيره من التحت. والشرط الاخر هو اننا نكونوا في ان سيبور، ما نكونوش في ريزيستانس وما نكونوش في واحد المارشي طالع. كيكون المارشي نازل كيبان ليا لو مارطو وكيطلع. بالنسبه لو بوندو كيكون لو مارشي طالع كيبان ليا لو بوندو وكينزل ليا لو مارشي. جيسبر كو دابا صافي بانوا الامور مزيان. Le marteau inversé, d'abord on doit troisième figure. Le marteau inversé intervient dans une tendance baissière. Tu vois, le marteau qui est un marteau enclos. نفس البرانسيب كيكون المارشي نازل، كيكون المارشي هكا نازل كيبان لي لو مارطو انفيرسي. شوف بحال قلتو مارطو قلبناه، هو داكشي علاش تسمى لو مارطو انفيرسي. لا ميش ديالو كتكون الفوق ولو كور كيكون لتحت. وخصكم تعرفوا ان قد ما كانت لا ميش كبيره وهاد لو كور صغير قد ما كيكون عنده سينيال قوي. يعني ديما تشوفوا واحد لا ميش كبيره ولو كور صغير ديما خذوها كوم ان سينيال فور. Donc, n'oubliez pas que chaque signal fourni par les bougies japonaises, on le privilège comme un premier signal, mais pas une prise de décision. يعني فيما كيبان ليا واحد لو سينيال ديال شي بوجي جابونيز راه ماشي صافي كندخل، راه غير كوم ان بروميير سينيال. وكنظن ان ديجا بان لكم السي حمزه يعني العقليه ديالنا كيفاش هو انه التريدر ديال بحال شي بلومبي عنده واحد البواط دوتي، وهذيك البواط دوتي كي اناليزي بها المارشي. بالنسبه لكم نتوما دابا كتريدر غتكون عندكم بواط دوتي تاناليزيو المارشي ياك. وخصني باش ناخذ واحد لا ديسيزيون خصني واحد السينيال، وهاد السينيال ماشي سينيال واحد صافي كناخذ ديسيزيون، خصني او موان 3 سينيو سيلون لا ميثود ديالنا. المينيموم خصكم 3 سينيو. خصكم تعرفوا ان دابا حنا الا كنوريوكم دابا لي فيغور دو تورنمون راه ما كاينش اننا صافي كتبان فيغور دو تورنمون لا صافي ها كيفاش كنبيعوا كيفاش كنشريو، لا سوني كو لو ديبي الاخوان. هادشي غير سكي بازيك ومازال ان شاء الله غتشوفوا بزاف د الحوايج لا في هذا الموديل 5 لا في الموديل اللي جايين لا حتى في لي زيتود دو كا غنديفلوبيو بزاف المسائل وغتولي عندكم واحد بواط دوتي صحيحه مزيان. واكيد انكم غتكونوا شفتوا لي ريزولطا ديال الناس اللي دازوا في لي برومو اللي قبل منكم، راه بزاف منهم يدخلوا غيال، بزاف منهم اللي دايرين بيرفورمانس يعني كاين اللي وصل 700% كيوصل 500%. الا كندوي على هذا الرقم الكبير راه قد ما كان الكابيتال صغير كيكون البورسونتاج كبير. ماشي كيعني ان الا كان 500 ولا 700 ولا 1000% لا راه صافي واعر، لا راه الا واحد غيدير 10% في 20 مليون ماشي هو واحد دير 500% في $100 ولا $200. دونك غير كنقول لكم بارابور ان راه او موان الحمد لله بانوا لي ريزولطا ديال هادشي اللي كنديروا فيه. Donc, on surveille toujours une confirmation avant d'intervenir sur le marché. On va bien vous expliquer des techniques avancées qui vous cliquent d'anticipation de ces configurations dans les modules à suivre. Donc d'abord ندوزو l'étoile fiante. l'étoile fiante شنو هي؟ كيف قلت لكم كيكون عنده واحد لاميش طويله الفوق، وكيف ما قلت لكم قبيله على لو مارطو كتكون عنده واحد يعني كنقدروا نعطيو واحد الثقه كبيره في لو موفمون اللي غيجي في لو ريتورنمون اللي غيجي. حتى ليطوال فيونت خصكم تعتبروها كواحد السينيال قوي بزاف. واغلبيه يعني مثلا ملي كتكون عندي شي خبر هكا الفوق اولا شي حاجه فوندامونطال وكيكون المارشي قوي كاين واحد الطوندونس وكيوصل ليا لواحد لا زون ديال الريزيستانس، قد ما كانت هاد لاميش كبيره هكا قد ما كيكون ان سينيال كبير ديال الريتورنمون. دونك ليطوال فيونت اللي خصنا نعرفوا ان الميش كتكون كبيره من الفوق وما كايناش من التحت، ولا كانت كتكون صغيره كيف كتشوفوا هنايا بحال قبيله القضيه اللي قلت لكم على البوندي والمارطون. ماشي مشكل الا كانت الميش صغيره ولكن خصها تكون كبيره يعني قد اولا كبر لاميش اللي الفوق. دونك ليطوال فيونت الخطا عاوتاني اللي خصنا اللي خصكم تفاداو هو انكم
ما تطيحوش في الخطا ديال تقولوا لي ايطوال فيونت في ان كا ديال المارشي نازل ولا هكا تعطاتني واحد لا فيغور هكا وطلع المارشي تقول لي هذه ايطوال فيونت. نو، هذا اشنا هو؟ شنو هي لا فيغور اللي رسمت لكم دابا؟ يلا شفناها غير دابا قبل ما ندوزو لهذا بوندو. تبارك الله عليك السيزوير، برافو عليكم هكا نبغيكم. الحمد لله حتى لدابا راكم غاديين مزيان، تبارك الله عليكم هكا نبغيكم. دونك هذا كيتسمى بوندو، كيكون لو مارشي نازل كيبان كيطلع. دونك هذا راح عندكم غير 6 لي فيغور الاخوان، نركزوا فيهم نرسموهم نكتبوهم كيف ما بغينا، نغارديوهم في الدماغ ديالنا. 6 لي فيغور، 3 ديال الطلوع و3 ديال النزول. غنشوفوا دي فيغور اخرين ولكن حتى هما بساط شي 3، ماشي شي حاجه اللي معقده باينه. دونك غير شدوا هاد 3 حيت تقريبا كيتشابهوا من عطياتهم. عندنا ايطوال دو سوار، ايطوال دو ماتان، ايطوال فيونت، مارتو انفيرسي و بوندو مارتو. خصنا غير منخلطوهمش، ماشي مثلا ايطوال فيونت هكا كيف قلت لكم يكون المارشي نازل وتقولوا لي ايطوال فيونت. دونك هادو هما الاخطاء اللي خصنا نتفاداوهم. Donc, l'étoile fiante intervient dans une tendance haussière, qui et signifie un épuisement de la hausse, ou là, avec la tendance haussière. Et bien, un retournement du marché, qui connaît le marché طالع, qui هبط le marché. C'est bon, الإخوان. قبل ما نسالي غنرجعكم لهذاك السلايد باش تماركيو اللي باقي ما قيدش هذوك الست لي فيغور يزيد يقيدهم. دونك l'étoile fiante, un exemple واحد اخر. Comme le principe des autres figures de retournement en bougie japonaise, il a calculé les abréviations, les chiffres de PG, bougie japonaise, BI bougie impulsive, PC bougie de contrôle. Mais, les configurations ou les figures de retournement en bougie japonaise, ils ont plus de poids et d'une grande probabilité de succès sur les niveaux support et résistance clés majeures. C'est bon الإخوان. دونك هاد لي نيفو هادو ديال سيبور ريزيستانس كلي، دابا لي نيفو كي غنقولوا لكم لي ريزيستانس ولا سيبور بحال اللي قلتو نتوما غاديين صايدين في لوطوروت، نتوما غاديين غاديين كاين باراج ديال الجدارميه اولا البوليس، كتوقف كتمشي ثاني شويه كتوصل مثلا لمحطه الاداء كتخلص وهذا. دونك هاد لي ريزيست مثلا في لو كا ديال هاد لا طوندونس اوسيير، هاد لي ريزيستانس كيكونوا بحال كيشكلوا هكا دي باغيير دي باراج كيوصل لهم المارشي ضروري كيغوبوندي. كانوا دي شي باراجات صحاح، يعني كنتي داير شي مخالفه راه غيوقفوك ما غاتكملش الطريق، يجي ديباناج يهزك. كان غير نيفو مينور كيوقف شويه وكيكمل الطريق. هاد لي نيفو ماجور ولي نيفو مينور عندهم بارتي ديالهم الاخوان وغنوصلوا لهم وغنوضحهم مزيان. نو فو انكيتي با. دونك جو باس بالنسبه لهاد لي فيغور دابا واش واضحين اخوان؟ واش هاد لي فيغور هادو اللي شفتو كلهم واضحين؟ بالنسبه ليطوال فوا ليطوال ماتان غنشوفوهم حتى هما. يس برافو عليكم، هكا نبغيكم تبارك الله عليكم. يعني انا موتيفي وكتزيدوا تموتيفيوني ملي كنلقاكم هكا ناضين. الله يخليكم. كيف قلت لكم الاخوان راه التقليد على كل واحد فيكم الا غيدوي يخليني ندوز وشي حاجه ما فاهمهاش. الله يخليكم، راه انا ما كنتعاتقش، انا اللي غنبدا نخلع فيكم. لا فرح سي بون كلشي مزيان. البنات الناس اللي ما عمرهم شافوا هذا الشيء، واش كلشي مزيان كلشي واضح؟ تبارك الله عليكم مزيان صافي.